Salam alaikum. هذا un vidéo sur le système de visioconférence life size. كما كتعرفوا le système de visioconférence qui il permet باش نقدروا نهضروا مع ناس اخرين في d'autres pays يعني فيما كانوا نقدروا نهضروا معاهم بالكاميرا والاوديو. C'est un système professionnel احسن من ماشي بحال سكايب و دوك لي زوتر سيستيم. C'est un système professionnel اللي يقدر يهضر مع بزاف ديال لي سيستيم فيديو كونفيرونس. هادي لايف سايز اون مارك امريكان. كاينين دوطر مارك كاين دوطر مارك كاين دوطر مارك يعني كاين بوليكوم لوجيتيك. يعني هذا يقدر يهدر مع هادوك لي سيستيم، يقدر يهدر مع سيستيم لايف سايز، يقدر يهدر مع بزاف ديال لي سيستيم فيديو كونفيرونس. دونك لو سيستيم فيديو كونفيرونس مناش كيتكون من ان كوديك. هذا كيتسمى كوديك لايف سايز. سي اون سونترال فيها لي بور هنايا. دابا نشوفو لي بور واحد بواحد، فيها قاع لي بور هنايا، و من هادي اللي كتخلينا نتكونيكطاو للريزو. و هادي فيها ان ميكرو بروسيسور، يعني بحال ان سيرفور اللي كيجيري لو سيستيم. كتكون من الكاميرا اتش دي اورينتابل avec bien sûr un zoom optique automatique. كتكون من une télécommande. هاد التليكوموند كنكومبوزيو بها لي نيميرو اللي بغينا. يعني مثلا بغينا نكومبوزيو شي نيميرو غنشوفو من بعد كيفاش نكومبوزيو. وكتكون من ان ميكرو دو طابل، حيت الا كنا جالسين اونصومبل ميمكنش نديرو ان سول ميكرو، خصنا نديرو هذا الوسط واللي بغا يهدر. دونك هذا ان ميكرو. هادي كتقطع منو و واحد لاليمونطاسيون ديال لونيتي سونطرال. دونك المكونات هما هادو: يونيتي سونطرال، كوديك، ميكرو، تيليكوموند، كاميرا. دونك هاد لو سيستيم برونشمون ديالو الي سامبل، ساهل، ما فيه حتى شي حاجه. اول حاجه هاد الكوديك يعني كاينين بزاف ديال هاد لايف سايز لا ماركه مزيانه امريكان، فيه بزاف ديال لي ريفيرونس. كاينين فيه بزاف. دابا هادي قديمه شويه هاد لا ريفيرونس. كاينين لي ريفيرونس جداد فيهم الميكرو افيك كلافي بون، ولكن لو برينسيپ كيبقى لو ميم. هادي كتشرى بيان سور افيك اون ليسونس. هنايا هما هادو غنشوفو لي بور لي كيكونو اللور ديال لا سونطرال، نشوفو بالواحد بالواحد. دونك هنايا سي لو بروتوكول ديال الفيديو، واش ان تي اس سي ولا بال. بيان سور في الاوروب وفي المغرب كيخدموا بالبال، في اون امريك كيخدموا بالان تي اس سي. دونك لا فريكونس بال 50 هرتز، لوطر فريكونس 60 هرتز. هنا كاين بوطون ريسيت، لا بغا لا سيستم تبلوكا نقدروا نعاودوه. هنا هادي هي لونطري ميكرو، كندخلو فيها الميكرو. هنايا هاد لونطري هادي سي اون سورتي الا بغينا ما نسمعوش من التلفازه، نسمعو من دي سبيكر. هادي لونطري ديال الكاميرا، هادي اللي حداها ديال الريزو. كما كتشوفوا لونطري ديال الكاميرا سي اون لونطري سبيسيال، ماشي اش تي ام اي، ماشي سي ان بور سبيسيال ديال لايف سايز. بون هاد البروتو فيه ان بروتوكول دو كومونيكاسيون اللي كيقدر يدور لا كام، يدير بزاف د الحوايج. هذا سي ان بور ار جي 45 ريزو. دونك هذا اترافيغ هاد لو بور يمكن لينا نهضرو مع الاكستيريور، يعني كومبوزيو ان نيميرو، ولا مثلا
بون بهذا باش تعرفوا في الريزو انترنت. هذا سي بوغ ليكرون. دونك هاد الكوديك ضروري خصو ايكرون، يعني افيشور كنتبرونشو اون في جي افيك لافيشور باش نكومبوزيو لي نيميرو ولا نشوفو الكاميرا، نشوفو بزاف د الحوايج. بون هذا وهذا نشوفوهم من بعد. هذا سي بوغ بي سي دو بريزونطاسيون. الا بغينا ندخلو ان بي سي بريزونطاسيون، يعني نديرو شي، يعني اون ميم طون كتبان لينا الكاميرا ديال لا كونفيرونس هذاك اللي كنهضروا معاه، اون ميم طون بريزونطاسيون، يعني كنباسكوليو ما بين البريزونطاسيون ديالنا في البي سي مثلا، ولا بغا هو هذاك اللي كنهضروا معاه يشوف شي حاجه في البي سي عندنا. دونك كنخشيو هنا ان بي سي. هنايا قبيله هضرنا على سورتي. هنايا ستون سورتي اوسي. هنايا ديال فيغ سبيكر. هادي لاليمونطاسيون ديال لا سونطرال، وهادي سي لا لين تيليفونيك. يعني الا بغينا حيت هاد لا سونطرال نقدروا الا كانت مبرونشيه في لا لين تيليفونيك نقدروا نعطيو غير النيميرو ديالنا لوكال ديال التليفون، وتجيني لابيل هنايا، تجيني لابيل في سيستم ديال فيزيو كونفيرونس. يعني فوالا. او هادو سي جوست بور الريزو مثلا موبيل. الا بغينا الريزو موبيل مثلا ندخلو دي باسغيل هنايا. بون هادي سي اون اوبسيون نقدروا نزيدوها، دونك ماشي مشكل. فوالا. دونك هادو هما لي بور لي ديال الكوديك. فوالا هما هادو كتعطى بلي كابل بكلشي، يعني كاع لي كابل ديال الكوديك كيتعطاو. سي سامبل ا برونشي. دابا نشوفوهم. سي تري سامبل. بون بوغ الكاميرا فوالا الكابل اللي كيتعطى معاها، يعني هداك البور سبيسيال. كاميرا البرونشمون ديالها لي سامبل، فيها دو بور هنايا كناخدو غير هاد البور هذا لاش دي ام اي بلا ما كناخدوه. تيليكوموند فوالا لي سامبل، فيها لي نيميرو هنايا باش غنديرو التلفازه. غيبان لينا واحد الانترفاس ديجا كاينه في الكوديك في السيرفر هنايا في الويب سيرفر ديال الكوديك. كتبان لينا واحد الانترفاس، هذيك الانترفاس هنايا كنكومبوزيو النيميرو اللي بغينا. في لي فيرسيون جداد ديجا هاد الميكرو فيه واحد الكلافي. دونك فوالا فيها اوكي، فيها كاع لي بوطون اللي نحتاجوهم، لي زونبوت سوا البي سي سوا الكاميرا. نزيد في الفوليوم ونقص الكوديك. بون التلفازه هي اللي كتافيشي ليا هادشي، هاد الانترفاس ديالها كيبان ليا هادشي تما. لونطري ميكرو ها هي اللي كنا شفنا قبيله، لونطري اللي كتدخل هنايا. و بيان سور l'alimentation c'est 19 volts. C'est une alimentation continue 19 volts، يعني خص ضروري تخدم بالاليمونطاسيون ديالها. بالنسبه للكاميرا ما كتحتاجش. بون الا كانت من كتاخد الاليمونطاسيون من لا سونطرال ما كتحتاجش اليمونطاسيون. الميكرو بيان سور ما كيحتاجش اليمونطاسيون، في ان كونفرتيسور. تيليكوموند راه فيها نورمالمون غير الحجر. بون هي عندها اللوجيسيال كاين ان سي دي كيكون، مي جوست بوغ ماشي بوغ، حيت هي ديجا فيها هنايا فاش كتبرونشيها مع النيكرون كتبان لك الانترفاس ديالها. يعني شنو الانترفاس؟ يعني كيبان لك ان واحد الكلافيي، وكيبان لك
l'adresse IP ديالك يعني كيبان لك كلشي هذيك الانترفاس بحال ان سيستم ديكسبلوطاسيون ديجا انستالي فيها جوست بحال ان سيرفور افيك سيستم ديكسبلوطاسيون ديجا مانستالي فيها خص غير تافيشا في ليكرون صافي دونك ديجا كتمخصها لا بروغراماسيون هو جوست بارامتراج دونك جوست بور ابلي كيلكان خصك غير تكومبوزي النمرة ديالو هو كيعطيك النمرة ديالو ولا كيعطيك لادريس اي بي جوج حوايج سوا كيعطيك النمرة التليفون ولا كيعطيك لادريس اي بي سي تو دونك سوا من نيميرو التليفون كتعيط لهداك النمرة التليفون ولا كان عنده سيستم ديال فيديو كونفيرونس اوتوماتيكمون كتباسكول عليه وكيعيط في الفيديو كونفيرونس سينو الا كانت عندك لادريس اي بي ستاتيك يعني بوبليك ديالو ماشي ديناميك ماشي 192 168 واحد واحد لا ستاتيك ديال اللي كيعطيها له فورنيسور دونك هذيك كتدخلها نيشان يعني فاش كدير لافيشور ليكرون كتبان لك لادريس اي بي كتدخلها نيشان دونك الكاميرا الي اورينتابل يعني باش تدور على الناس كاملين اللي جالسين في كونفيرونس بون الكاميرا الي كوموندابل حتى هي من التيليكوموند الزوم ها هو الزوم ديالها كتزيد تنقص دورها من هنا من هنا من هنا من هنا جوست بهذا البروتوكول هذا اللي كاين في هاد الكابل اللي بيناتهم دونك فوالا كان ان فيديو على السيستم لايف سايز المره الجايه نشوفو بارامتراج